ولكن يكون في مجال شوية لعب. امنع معونة. مين اللي قال مصر تاخد قرار تبقى مجنونة؟ لما الهرم نشد الفضا ما كانش خيال، ولما اكتوبر غزاها النضال ما كانش معونة. امنع معونة. الفراعنة نايمة سمع صوت ولادها وهم بيفكروا على الحدود، نادت حتشبسوت تسأل ولادها، تسألوا مين والورث وارثينه من الجدود. النيل سمع غضب فاض بسيله، سقى من غضب فيده وبيت الورود. نادى بيت الفن كل صناع الثقة وقال مين اللي قال اللي عندها عبد الحليم عايزة فن؟ مين اللي قال اللي عندها أثار جدودها عايزة من؟ مين اللي قال اللي عندها جيش مع كل ولاده تحس بخوف او برعب يبقى اتجن؟ من اللي قال اللي عندها صعيدي واحد عايزه مزيد؟ من اللي قال اللي عندها بترول ورمل وذهب وغاز وحديد تبقى عايزه معونه من البشر؟ المعونه ما تطلبش الا من اله شديد. من اللي قال اللي عندها بحرين ونهر ما عندهاش ميه؟ مين اللي قال اللي ما عندهاش مجد يعقوب مش بقلب قوية؟ رسمت أم كلثوم بالفن الأمل ومصر بولادها لسه جاية. مين اللي قال إننا أصلا متفرقين بخلاف أفكار أماني كلنا في الآخر مصريين؟ الهلال والصليب في آن واحد، دم واحد في الحرب، ما كناش عمرنا اتنين. ولو كرهتني بلادي بالنسبة لي حبها حب زي عشقي للسباع. سمعت مرة يا أوباما إن أسد حر في صحراء جاع؟ ولا سمعت عن مولود طاه وسط أهله خايف عليك؟ اشرب نعناع وحسسيني بالوجود، وازرعي لي كل الورود، وخلي الوردة طيرة طيرة تطير من غير جناح لأبعد وجود. تزرع في القلب ضلة، ضلة عاشق مش موجود. اتواجد النهاردة يا بلادي في هواكي، ومن هواكي كان الخلود. وحسسيني بالأمان، وازرعي لي كل الحنان، وخلي الحنان طير طاير يطير من غير جناح لاخر الزمان. وحسسيني بالغرام، واجمعي لي كل الكلام، وخلي الكلمه في قلبي جنه يعيشها فؤادي من غير كلام.